هبه هبه ايه ده شكلها مشينا الحمد لله واحد يرتاح منها يوم بقى اما اتصل بحبيبي زيزو هو بصراحه اللي بيقعد معايا وبيفرفشني مش ناقص سدت نفس من هبه الو ايه يا زيزو بقول لك ايه البنت هبه مراتي مش هنا تعالى في ثواني تكون عندي هنا بسرعه انا جايب اكل وجايب حاجات حلوه بسرعه يا زيزو بسرعه يا حبيبي اوش ايه ده ايه ده هي كانت اتطيبت وجات لك جايب ثواني انت يا ابني ايه في لحظه ده انا بص انا جيت لك حتى بدون النوم بقول لك ايه حاول تتصل لنا بقى بكام بنت من الحلوين اللي احنا نعرفهم كده عشان مرات الله يكحمها مش موجوده بقى. هنا بسرعه الله يبارك خش بقى خش احنا نقف على الباب خش انت فين يا هاج هيا احسن بيهم بسرعه طب ماشي سلام تعال تعال ايوه في شقه ابو يوسف ماشي سلام قول لها مراته مش هنا الو يا سلمى موجوده طب تعال شقه ابو يوسف مراته مش هنا ماشي دي واحده ثانيه واحده الو يا منى بقول لك ايه بقى تعالي بقى عشان ابو يوسف مفضي الشقه انت اتصلت بكام واحده لحد دلوقتي انا ما اتصلتش بحد هو باين عليا تليفوني فصل شحن انت عاوز يا زياد ايه ده اخرج بقى يلا ايه ده كل ده عليا هات كده الحاجه اللي معاك